الانترفيو مازلنا مواصلين مع ضيفنا انيس الشعري كانت مدير التشخيص والتنميه ببنك تمويل المؤسسات الصغرى والمتوسطه لا بي اف بي ام او. مرحبا بك مره اخرى انيس. عايشه كريم، شكرا. دونك قلنا عطيتنا عدد المؤسسات ليشونتيون اللي اخترتوه، نذكر كلهم من حرفاء البنك باش قمتوا باللونكات هذه حول وضعيه المؤسسات ما بعد ازمه الكورونا، الازمه زادت متواصله الى حد الان، ولكن باش نحكيو حتى على البروجيكسيون لسنه 2021. قبل هذا قلت القطاعات مهم جدا باش نعرفوا الخيار كان فما تقسيم حول القطاعات ايضا ولا على اساس القطاعات ام لا؟ باش نجاوبك directement على الكيستيون باسكو وي سي امبورطون دو سافوار معناتها لا فونتيلاسيون ولا تقسيم القطاعات. احنا ليشونتيون اللي خدمنا عليه كان 200 مؤسسه، ال 200 مؤسسه فيهم ان ريبريزونطاسيون اللي توافق تقريبا تقسيم القطاعات في البورتفوي في محفظه البنك. يعني مش نلقاو الصناعات بيان سور ياخذوا الحظ الاكبر، نلقاو الخدمات، نلقاو لاغريكولتور، نلقاو التكستيل والكوير اللي برز بشكل كبير، الالكتريك، الميكانيك. تقريبا تقسيم القطاعات لو ندخلوا في التفاصيل نلقاهم مطابقين لتقسيم القطاعات في محفظه البنك. دونك عندنا تقسيم متوازن من حيث القطاعات، وعندنا زاده احنا اللونكات شملت 24 ولايه، عندنا 24 مكتب جهوي موزعين على كامل تراب الجمهوريه، واللونكات شملت ال 24 ولايه، يعني حرفائنا في تراب تونس كاملا. لو تسمح يا ريم لازمني نعطي الاطار العام لهذا التمشي هذايا. لونكيت ما جاتش وحدها، سي با ليليمون بريكورسور دون سيت اكتيفيتي افيك لو سي دي او افيك لو فينانسمون بريطانيك. احنا بدينا في 2019 اواخر 2019 في مرحله نتاع تكوين لاطارات البنك فيما يسمى بالاكومبانيومون دي بروموتور بوست كرياسيون، تكوين الاطارات للتعامل مع حرفاء البنك ما بعد الاحداث. لانه شنو لاحظنا؟ انطلقنا من ان كونستا جينيرال وقديم برشا اللي هو نمولوا الشركه ونخليوها اسانسور وحدها في الانفيرونمون كي تري هوستيل بارفوا. دونك ما تلقاش شكون يعاونها بعد ما تاخذ التمويل نتاعها. ما فماش مرافقه بعديه لمرحله التمويل. كنا يعني ولهنا يظهر لي ما زلنا نعتبروا انه مرحله التمويل هي هدف نقفوا غادي ونخليوه لو بروموتور يعيش هو المشروع نتاعو. الحقيقه لو بروموتور وقت اللي يبدا وحده صغير dans une PME avec la définition de la PME في تونس c'est des معناتها financement qui ne dépasse pas 500,000 دينار 500,000 دينار. راهي مؤسسه صغيره. اش يبدا لو بروموتور لو ني سو الجيدون، دونك هو معناتها لاهي بالعمل اليومي نتاعو، ما يتلهاش باللي مارشي نتاعو كونفونابلومون، ما يتلهاش يعمل تقديرات بعيده شويه، يتلها بالعمل اليومي. دونك يغرق غاديكا. شكون مش يعاونوا شويه؟ لازم واحد بعيد شويه الى سو ريكول باش يحاول ينوروا. avec la proximité de la BFPME donc le contact direct بين المكاتبنا الجهويه والحرفاء نتاعنا، نحاولوا احنا معناتها نوقظوه ساعات على بكري لتفادي بعض الصعوبات. قلنا l'exercice d'accompagnement il faut l'industrialiser, il faut le mécaniser et il faut le digitaliser. في 2020 il n'est plus possible d'aller venir des rapports de la paperasse كذا. donc قلنا avec l'apport de l'OCDE, leur technicité et leur expertise، قلنا نكونوا البيرسونيل دو لا بي اف بي ام في المرافقه ما بعد الاحداث، وباش نعملوا une plateforme digitale qui va être notre outil d'accompagnement digital avec le promoteur. ما نقلقوهوش برشا، ما فماش برشا paperasse، tout peut se faire en ligne. et vous avez vu donc la crise Covid comment elle a mis en valeur le travail en ligne. وين حبيت نوصل؟ لانه كانه ازمه الكورونا هي اللي خلاتكم تهتموا اكثر بالجانب هذا اللي هو لاكومبانيومون. مش نجم يكون اكومبانيومون ماناجيريال، ينجم يكون اكومبانيومون كوميرسيال، مش بالضروره اكومبانيومون فينانسيال. La crise Corona, c'était peut-être l'accélérateur, mais le déclencheur. الحقيقة في الوضعية هذه مع لو سي دي او كنا بدينا من قبل. فان 2019 بدينا مرحلة التكوين، بدينا نخدموا على معناتها لا بلاتفورم هذه لا نوت كونسيبتويل، وبعد جات كورونا اغتصنا احنا بيدنا. دونك عملنا لا بروميير انكيت كي
elle était un peu à chaud, mais elle a montré qu'il y a des besoins imminents en financement de BFR structurel, fonds de roulement structurel, ou des besoins autres que financiers. Donc احنا مازلنا في التمشي هذاك. شنو هي l'étape اللي بتخلينا on creuse ونتعمقوا في les besoins؟ شنو هي المرحله اللي قررناها؟ هي l'enquête هذه. L'enquête elle a été réalisée donc du 4 au 30 septembre, pratiquement un mois. Elle a porté sur 180 PME et elle nous a sorti beaucoup de choses. Vraiment, c'était très bien fait, avec l'aide bien sûr de l'OCDE. Je les remercie à leur tête, Alberto Costa ou Junaidi Abdelrazak. Alech, elle a été très bien creusée. Parce que les outputs, les recommandations, les خرجوا منها مش يعطيونا beaucoup de marge de correction et de rectification. ما نعرفش ريم تحب ندخل في الديتاي؟ جوستومون هات نحبوا ندخلوا بشويه في المختلف لي زاكس اللي تبنيت عليهم الدراسه هذيا ولا الانكيت هذيا، والمنطلق منين كان؟ خاطر زاده انا نفكر اللي فما اون ايتود صارت من 21 مارس 31 ماي 2020 ونحب نركز شويه على التراجع في مستويات رقم المعاملات، الاسباب الرئيسيه وهذا كل تذكروه انتم. شنو كان منتظر من الاجراءات ولا لي ميزور غوفرنمونتال اللي وقع اخذها، ليكو سيستيم الكل كيفاش تفاعل مع الازمه نتاع الكوفيد. دونك هذا الكل يذولي طرقتوا له انتم بشكل من الاشكال. انيس شوف لا كريز tout le monde يظهر لي معناتها à l'échelle planétaire devant la crise tout le monde a réagi. Les réactions certes diffèrent, mais en Tunisie une première réaction qui concernait les PME, c'était le décret-loi numéro 6 19 mars 2020 اللي خذا quelques mesures en faveur des PME. الحقيقة للأمانة, je vais citer exactement les résultats de cette enquête. Il y a un taux d'insatisfaction qui est assez important. Il y avait 69% des clients questionnés, ils étaient insatisfaits des mesures qui ont été prises. علاش؟ التفسير هو أنه la lenteur de la mise en place des mesures. C'est-à-dire, ناخذ des mesures, ومن بعد la PME, c'est une vie. La PME, elle vit au jour le jour. Il y a des emplois, il y a des salaires, il y a des charges. Donc, la lenteur dans la mise en place, c'est un élément qui a aidé, quelque part, malheureusement, qui a appuyé cette difficulté qu'encourt la BFPME à cause de la crise Covid. Une crise, déjà c'est un problème, il faut le traiter par des traitements qui sont rapides et donc le traitement جاء صحيح à chaud, tout le monde était donc في mars, c'était pas, on n'avait pas le recul nécessaire باش نعمل دي مزور. عملنا دي مزور لكن فما نقطة أهم في هذا الكل جوستومون قبل حتى لا ميزون بلاس، وانتم سألتوا الناس حول النقطة هذه، هي هل انه اساسا انتفعتوا بالبرامج هذه ولا؟ لانه فما حاجتين مختلفتين اللي هما الانتفاع بالاجراءات الحكومية للأزمة، ولكن زاد فما حتى الناس اللي انتفعت شكون منهم اللي طبق فعليا والا تمتع فعليا بالاجراءات هذه، لانه فما جزء كبير ما تمتعوش اساسا، ما دخلوش تحت سقف الاجراءات الحكومية والانتفاع به. Chouf, dans ce chiffre, il y a bien sûr des sous-chiffres. On parle là, حسب les questionnaires, 53% des PME ont recouru au report de remboursement des crédits اللي جا به المرسوم تاع مارس 2020. يعني الأغلبية البسيطة أكثر من نصف لي بي ام مشاو طلبوا لو ريبور دي زيشيونس اللي جا به المرسوم. فما 8 برك مشاو طلبوا لا لين دو كريدي دو 300 مليون دو دينار كانت تذكرهاش. فما 28% برك ils ont bénéficié du plan de prise en charge des salaires des employés. 28% يعني أقل من ثلث انتفعوا بالإجراء المهم برشا اللي هو لا بريز اون شارج دي سالير دي زومبلويي. تقول انتفعوا انيس يعني وصلت لهم الاموال هذه فعليا؟ وصلت لهم لي زاندمنيتي. هذاك واش معناتها الانتفاع من المطلب نتاعو وتحصل على الاندمنيزاسيون نتاعو. انا علاش سالت؟ لانه فما عدد كبير من اللي قدموا المطالب وهما يدخلوا تحت سقف او لي كريتير يطبقوا عليهم الكل، ولكن ما تحصلوش في نهايه المطاف ولا بتاخير وصلت لهمش بالكل. يعني فما اشكاليه من نوع هذا زاد مطروح.
احنا لهنا سالناهم على الانتفاع، والانتفاع يعني هو انه تحصل على الاندمنيتي، يعني توصل بها كونكريتمون. 24% برك من اللي سالناهم 180 هما الناس اللي اعتبروا انه هل لي ميزور غوفرنمونتال ils étaient avec un effet positif sur leur PME. يعني 24 كيف اقل من الثلث. فما la majorité qui sont insatisfaits ou la principale raison qui donc avancée c'est la lenteur de mise en place de ces mesures. وقت اللي انا نعمل مطلب انتفاع باجراء معين ويجيني بعد 6 شهور، انا نجم وقتها نكون ديجا سكرت والا طرت الخدام والا وقفت الاكتيفيتي والا خسرت مارشي اللي هو لو بلو غراف. بون في الاسئله زاده ريم ظهرت لنا حاجات تخص لو مانجمنت لورغانيزاسيون دو ترافاي. فما الحقيقه انا باش نجي هذا في الجزء الاخر، لانه نحب نقعد شويه في الجانب المالي من الاول مهم برشا، على خاطر زاده نحكيو على تراجع رقم المعاملات للمؤسسات هذه. انا نشوف قدامي في 54% من المؤسسات رقم معاملاتهم تراجع باكثر من 50%، واكثر من 90% من المؤسسات عرفت تراجع في رقم المعاملات نتاعها، معناتها تقريبا المؤسسات الكل تراجع رقم المعاملات نتاعها. et les périodes sont très importantes. Il faut citer que 90% تراجع رقم المعاملات نتاعهم بين 21 مارس يعني لو لوندومان نتاع الكونفينمون و 31 ماي، لانه احنا بدينا نرجع بارسيالمون، مي في الفتره هذه عندنا 90% تراجع لو شيفر دافير نتاعهم. 54% منهم تراجع لو شيفر دافير نتاعهم بنسبه تفوت 50% من اللي كان يعمل فيه عام ناول. يعني بصوره اخرى يعني ممكن 2019 في نفس الفتره يعمل فيه 100,000 دينار، في نفس الفتره 2020 اللي هي مع فتره الكونفينمون يولي 50,000 دينار. 50,000 دينار يكون يعمل في 100,000 دينار. il faut voir la répercussion sur son plan de charge. عنده salaire، عنده fournisseur، عنده دي ترانسفير على l'étranger، ما نعرفش باش يخلص البرا دي فورنيسور ولا حاجه، وطرح سيناريوهات الشوماج تكنيك اتسيتيرا. دونك هذا كله مطروح. Ça vient en cascade. Les répercussions négatives viennent en cascade. Il faut repêcher cette situation rapidement. Il faut surtout pas être lent dans la mise en place des mesures correctives. هما هذا يفسروه زاد يعطيوا له تفسيرات، وجمله من التفسيرات تقريبا انا ماذا بيك كنت تعطينا التوب 3 نتاعهم اهم الاسباب اللي خلات رقم المعاملات يرجع ويتراجع. داكور. دونك لهنا اسباب تراجع رقم المعاملات فما احنا سالنا وعطينا مقترحات. فما 5 اسباب تركزت عليها الاجوبه. السبب الاول نجموا اونسيت اللي هو في 36% من الاجوبه تركزت عليه، اللي هو لا بيس دو لا دوموند لوكال سويت ا اون ريتيسونس بسيكولوجيك دي كليون. يعني انت يكون عنده حريف مستانس بوتيتر فما لو كونتاكت فيزيك باش تصير المعامله اي لا ترانزاكسيون اي تو. دونك 36% يلقاو رواحهم دونك avec des baisses de demande suite à cet effet psychologique de la coronavirus. مادام ما نمشيش وما نشوفش المتعامل معايا ولا بريستاتير دو سيرفيس يولي دونك il est réticent ما يكملش يعمل la transaction et peut-être il cherche une autre alternative pour faire la transaction. Attention زاد la baisse de la demande à cause du recul du pouvoir d'achat des clients. Bien sûr, la crise, elle a touché tout le monde, producteurs, PME, fournisseurs et bien sûr consommateurs. وقت الكونسوماتور في فترة الأزمة يلقى هو لو ريفوني نتاعو إلي ريتريسي ينقص بشكل كبير، والا يحول الصرف نتاعو نتاع المدخول نتاعو في طريق آخر اللي هو كيفاش هو بيدو يعالج في الأزمة هذه. peut-être pour se médicamenter, peut-être pour de la nourriture, je ne sais pas. donc هو يقول لك أنا عندي une baisse de la demande. هذوما 46% من الأجوبة يقول لك une baisse de la demande à cause du recul du pouvoir d'achat des clients. يعني le pouvoir d'achat lorsqu'il est réduit, et يقول لك أنا je vais orienter mon revenu vers d'autres choses qui sont prioritaires par rapport à ce qu'il achetait auparavant. ناخذوا احنا une simple PME اللي تعمل في les chaussures.
وقت اللي مش عارف انا لو كونسوماتور فينال مستانس ياخذ دون لا بيريود في الفتره هذيك دي شوسور النوع هو ياجلها يقول لك انا مش تو ناخذها هذه ما سي با بريوريتير ما عادش اولويه في ما عادش الازمه اولويه هذيك. لازمني انا نوجه مصاريفي في اتجاه اخر. لا بي ام اللي عندها دي سالير وعندها دي زومبلويي وعندها دي زامورتيسمون ديكيبمون تصنع في السبابط دونك هو هي سو تروف دي جور او لوندومان افيك اون برودكسيون يتفرج فيها ما il peut pas la liquider. 61% من الاجوبه تركزت على لا بيس دو لا دوموند لوكال ا كوز دو لا ليميتاسيون دي ديبلاسمون دي سيتويان. شفت فما ان اكس اللي هو بوتيتر سيت في الكوميونيكاسيون ديريكت معناتها نحكي التواصل المباشر معناتها. يعطيك الصحة. لا كوبور اللي صارت في الكونتاكت ديريكت دونك هذايا لو كونفينمون ليفي بسيكولوجيك نتاع اني انا نتعامل ديريكتومون فيزيكمون مع المؤسسه ولا مع مش عارف فينالمون حتى البيرسونيل اللي يعمل في لي ترانزاكسيون انت سيرفيس اشا مع سيرفيس فورنيسور ولو انه هذا وقع تعويضه بالديجيتاليزاسيون والترافاي ديستانس مع التيليترافاي ايتترا. فما il y a donc معناتها ان revirement vers d'autres canaux de transaction اللي هو principalement le digital. لهنا بربي فما قوس انا جي l'opportunité d'assister à une réunion نتاع le groupe de Montréal. C'est des banquiers, des économistes en chef. كنت حاضر تقريبا دخلوا une vingtaine de pays في الجروب هذايا. تعرف الناس الكل تقول لك عندي une baisse في الانفستيسمون اللي موان 20 اللي موان 15 اللي موان 30 كل واحد شنيا لو بي. مي باغ كونتر الكلهم كانت لو كندا اللي هي في التوب عندهم 25% دو بلوس demande d'investissement à l'investissement donc à le financement de l'investissement في tout ce qui est digitalisation. يعني le monde donc la crise Covid a accéléré ce revirement vers la digitalisation اللي يلقاو فيه le salut, c'est-à-dire انا المؤسسه نتاعي نجم انا في عوض le canal conventionnel traditionnel avec le contact physique انا نعمل ان revirement vers le canal digital. هذه ما صارش مع مؤسسات الصغرى المتوسطه في تونس. شوف احنا شوف احنا تو سالناهم حتى لي بيست دو رولانس يقول لك انا مثلا parmi les types d'assistance اللي باش يخرجوا لنا تو في اخر الكيستيون يقول لك انا il faut m'assister à trouver d'autres canaux de commercialisation. انا je produis mais je dois être assisté pour avoir un éventail de clientèle اللي ما يستعملوش le contact physique اللي favorise le contact digital اللي favorise مثلا cette chaîne اللي هي virtuelle je ne sais pas comment في السيرفيس هذا حتى في السيرفيس مش كانش في البرودكسيون مثلا دي بيان ما نعرفش اليوم plusieurs services sont معناتها en vente en ligne et c'est un exercice اللي نعملوا فيه من قبل. La crise a accéléré et elle a fait un focus énorme sur l'importance du digital pour donc résoudre certaines problématiques. باش نمشي لإعادة النظر في طرق تسيير المؤسسات بما فيهم الجانب الديجيتال. من قبل جست ملاحظة صغيرة في نفس السياق والانكيت نلقاو رقم مهم جدا 75% من الشركات تقولي الإجراءات الحكومية اللي كنت حكيت عليها كلها أنيس ما حسنت لهمش وضعيتهم المادية المتدهورة. هاني نقول لك معناتها انا حتى اللي كنت تحصلوا على الفلوس وعلى الدعم فيما يخص لي سالير ولا 200 دينار هذاكم ولا لي زونفلوب اللي وقع الحديث عليهم والاعلان عليهم في فتره الازمه وفتره الحجر الصحي الا انه يقولوا لي غيرمون ما تحسنتش الوضعيه نتاع. شوف سور لو تيران احنا اوني تري ان كونتاكت افيك نو كليون يعني شاك جور تلقى الناس اللي عندها 3-4 سنين تخدم تلقى الناس اللي هو مازال اون بوست كرياسيون مازال عنده عام كلهم بون التقييم نتاعهم مالوغوزمون انا عطيت الشيفر نتاع ليشونتيون اللي هو 180 مؤسسه يقول لك 69% اوني انساتيسفي. لانساتيسفاكسيون راهو كي تعمل اون ميزور كواكل معناتها كي تلقاها على البابي في المرسوم راهي حاجه محلاها ريم. يعني وقت اللي نقولوا احنا نعملوا لو ريبور ديشيونس اون مي اون بلاس سيت ميزور يعني المفروض الناس تتفرهد فيك الفتره ما عندهاش ان ايشيونسي اللي يخدم وكذا. مي سي فري تويك احنا فما ناس اللي يقول لك لا
صبونا فما دي ريكتيفيكاسيون صاروا. لو سيكتور بانكير زاد il a été زاد حتى هو pris d'assaut وقت اللي انا du jour au lendemain je dois معناتها faire des modifications كبار على les systèmes d'information des banques. Oui, il fallait le faire et on l'a fait, peut-être avec des retards, peut-être donc la mise en place elle a pris du temps معناتها منا ومنا donc mais احنا ما نجموش vraiment نلوموا objectivement على المزور. mais peut-être فما لوم هاو جاينا من الكيستيونير اللي يقول لك les délais de mise en place de cette mesure راهو انا يكلفني انا فلوس و peut-être ça va me charger financièrement بلوس. اش معناتها؟ نجم هو يكون في الفتره يترسلوا يا اما يتسلف يا اما يخرج دي مش عارف انا دي شيك. فما toute une économie en parallèle qui peut alourdir le bilan négatif de la crise بالنسبه للبي ام اللي هي par définition elle est fragile dans ses premières années. حتى لهنا نحكيو على المشاكل الماليه والماديه بالاساس. اضافه الى هذايا فما جمله من المشاكل زاد غير الماليه معناتها عندها علاقه بالجانب الاداري، بالجانب التسييري، بالموظفين، بطريقه العمل اللي كنت تحكي عليها لا كومونيكاسيون داخل المؤسسات. هذا الكل سالتوا عليه انتم جمله المشاكل هذيا، وشنو هو الطلب نتاع المؤسسات الصغرى المتوسطه في تونس من حرفائكم بالطبيعه في ليشونتيون اللي قدمتوه للمسانده نتاعها؟ اكزاكتومون يا ريم يعطيك الصحة. معناتها التمشي نتاعك فريمون منظم. قاعدين نوصلوا البارتي كبيرة برشا في الكيستيونير اللي هي لي بروبليم نون فينانسيي ابري لو ديكونفينمون، يعني وقت رجعنا نخدموا بتيت ابتي بارسيالمون والا توتالمون. شنو اللي يلاحظوا لي بي ام؟ فما دي بيرتورباسيون كبار سور لو بلان اورغانيزاسيونيل. Donc il fallait intervenir. وقت اللي هو عنده des problèmes d'organisation مثلا de مش عارف انا redéploiement de personnel. تعرف les circuits اللي صاروا pour معناتها respecter à la lettre les protocoles sanitaires. Ça coûte de l'argent pour des entreprises qui sont déjà établies dans un modèle organisationnel bien défini. Du jour au lendemain تقول له هذا ما عادش يخدم هكايا. راهو فما un protocole sanitaire اللي يخليك تبعد لومبلويي على زميله والا لو سيركوي هذايا راهو ما نجمش يكون مثلا في الاغرو اليمونتير نوتامون. راهو سي اسي ديفيسيل. سيتادير انت مشان كانت تكون تخدم عاديه معناتها اون طون نورمال تجي تقول لها فوالا لا شين هذه يفو لا ريفير بار سوسي بار سولا. هنا فما كلفه. دونك لهنا 86% من العينه اللي سالناها تقول لك صاروا لي دي بيرتورباسيون في البروسيسوس دو برودكسيون اي سا ان كو. 77% من لي بي ام هذوما عندهم دي بروبليم دورغانيزاسيون دو ترافاي، سيتادير pratiquement le redéploiement des ressources humaines نتاعهم. يعني هذا يكون في البوست هذا يولي الاخر والا يبعد والا يفو سوبريمي سا. علما وانه فما اذا تقولوه انتم هذا في الانكيت اللي فما عدد مهم من المؤسسات نقصوا من الافكتيف نتاعهم وما عادش يخدموا في نفس العدد. وي مالوغوزمون وي. انا تونا كنت نحب نعطيو عليه بسطه اكزاكتومون لي شيفر. نكمل لك في لي بيرتورباسيون اللي هما بعد الديكونفينمون. فما لي مارشي فما 45% des PME ont perdu leurs clients. عندهم un souhait de récupérer leurs clients, mais ça sera pas vraiment évident. وقت اللي انت تقريبا الشطر خسروا des clients, il faut les assister maintenant pour repêcher ces clients et trouver peut-être d'autres clients. Avec une refonte peut-être de l'organisation interne et de la chaîne de production, peut-être تبدل حتى le produit. Enfin, des entreprises qui vont être amenées à modifier carrément le produit باش هو ينجم يسورفي. نحتاج تصير une refonte totale نتاع l'activité نتاع الشركة. تعرف هذا الجروب دو مونريال ils étaient très profonds. يقول لك احنا في الكندا فما un changement de comportement qui va affecter l'économie. قال لك ما فماش ان روتور ا اون نورمال، فما اون نوفيل نورماليتي qui va être mise en place. نحن معنيين بلا نوفيل نورماليتي هذه ولا لا نورمال الجديده اللي بديت تعيش فيها انت حتى كشخص. انا بديت نعيش في نوفيل نورماليتي في حياتنا اليوميه ولكن في حياه المؤسساتيه جوستومون والنشاط نتاع المؤسسات. النشاط المؤسسه مربوط بالنشاط نتاعنا احنا الكل كاشخاص كافراد. انت اذا كان تعيش في نوفيل نورماليتي اليشيل دونك كومينوتير مش نعيشوا نوفيل نورماليتي. انا ما كنتش نتصرف كيما كنت نتصرف في فيفري مارس، وليت نتصرف عندي تصرفات اخرى. دونك عندي دي ريفلكس اخرين، عندي دي بريوريتي اخرين. دونك من هنا
peut-être هو يظهر هكا تواكا من فوق c'est un problème pour les PME mais c'est aussi des opportunités وقت اللي انت تفهم بالحق en profondeur معناتها la portée de cette nouvelle normalité attend في الوقت المناسب راك انت تنجم تلقى دي زوبورتونيتي دو بيزنس. انا علاش نسال جوستومون على نقطه لي زوبورتونيتي او الفرص هذه الاستثماريه والفرص بشكل عام مطروحه اليوم، هل انه نحن معنيين بها ولا لا؟ يعني هل انه قاعدين فعلا نستغلوا فيها والا لا، ولا قاعدين نتفرجوا؟ وهذا اليوم كنا اللي نحب نعرف فيما يخص فكر المؤسسات في كلمتين نيس قبل ما نمشيو للانترفيو اكسبريس. وي شوف اسمع لا بي ام او لو ني دون لو غيدون راهي ما تنجمش تشوف لي زوبورتونيتي سي بور سولا اي سي معناتها فريمون ça confirme notre thèse. Il faut de l'assistance non financière, pas que l'assistance financière qui est très importante. وكان نحب نرجع عليها راني انا موافق انه لو كليون يجيك اليوم متغشش يقول لك il faut m'assister financièrement. Mais انا l'assistance non financière هي اللي باش توريه d'autres marchés, d'autres créneaux, d'autres opportunités. Exactement. L'interview express tout de suite. الانترفيو اكسبريس. اسئله مباشره اجوبه مباشره وسريعه على خاطر عندنا اقل من دقيقه. انيس دونك خلينا نبداو بالسؤال الاول. 63% من المؤسسات الصغرى المتوسطه يتصوروا اللي الوضعيه العامه باش تقعد سيئه او ستسوء اكثر من هنا لشهر مارس 2021. السؤال مطروح عليكم انتم، بما انه نحكيو على حرفائكم انتم بشكل مباشر، فما امكانيه انه عدد كبير من حرفاء البي اف بي ام يعلنوا افلاسهم ام لا؟ بسرعه. والله لا بيرسيبسيون انا جون كونفيان توتالمون سي دي جون دو تيران اللي عندهم الحقيقه نتاع التيران. مي انا نقول يعلنوا افلاسهم افيك لي ميزور كوني اون تران دو فير معناتها جور اي نوي بحول الله لا ما نخليهمش. هل انه البنك قادر اليوم مع كل الضغوط الماليه هذه، انت قلت حتى اكومبانيمون فينانسي ومش فينانسي معناتها مالي او غير مالي، هل انه البنك قادر على استيعاب كل هذه المشاكل اليوم خاصه في حال اعلان افلاس او اشهار افلاس جمله من المؤسسات؟ في كلمتين انيس شنو ريم مش بيك مكبشه في حال افلاسهم مش يفلسوا بحول الله. احنا اون فا اسيستي لو ماكسيموم افيك لي ريسورس ديسپونيبل. يا توجور دي ليميت يفو ريلاتيفيزي يا ريم. راهو احنا افيك لي ريسورس اون فا با ايبارني معناتها ليفور مي افيك لي ريسورس ديسپونيبل. احنا اون ايمري بيان اوغمونتي لي ريسورس de la BFPME parce que la BFPME qu'on le veuille ou pas c'est une banque qui crée des emplois, c'est une machine à création d'emplois. Si vraiment on augmenterait un peu les ressources disponibles de la BFPME pour répondre à temps et rapidement avec des financements optimal, c'est-à-dire un financement optimal يا ريم. ما نجمش نمول لك انا بالسي ام تي معناتها الانفستيسمون ا لون تيرم نمول لك به ان بوزوان ايمينون اون فون دو رولمون تو ما عنديش لي ريسورس. il faut doter la BFPME de ressources. هذا كان سؤالي شنو هو، لا متجهزه ولا لا جوستومون لا متجهزه باش تقبل لي ريسورس اللي يتوفروا. احنا نعملوا في مساعي حتى على المستوى الدولي افيك لي بارتنير كيما الكيو اف اف سي ان بارتنير معناتها برينسيبال افيك لا BFPME. d'autres partenaires اللي يعاونوا فينا sur le plan non financier. دونك احنا كي نلقاو موارد نعملوا برشا حاجات و on peut créer la différence يا ريم. شكرا ليك. يعطيك الصحة أنيس شعري، كانت مدير تشخيص وتنمية بنك تمويل المؤسسات الصغرى والمتوسطة لا BFPME. شكرا لحضورك بحثنا على كل التوضيحات اللي قدمتها. ميرسي بوكو. ميرسي يعطيك الصحة. موعدكم الأخبار مفاد التركي بعد راجعين.